تفضل يا ابويا وسطنا وتعيش معانا وجنبنا. اصلك بجد وحشتنا بس يسوع عايزك والعيشة السماء علشان وسبت الدنيا دي ومشيت وراه. بس يسوع عايزك انت تكون معاه ويريحك بالفرحة والعيشة السماء علشان وسبت. حافظ الإيمان وكمل السعي بضم
كان مكافأة عظيمة خدها من القدير وساب تأثير في حياة ولاده وعاش حياته بدون تقصير. اشتقنا ليك يا رعينا لا مش أجير كان رعا صالح كان حمينا من الذئاب وبيدي خير ومهما يدي يقول يسوع هو اللي جاب ومفيش فقير قصده في يوم وقفل قصاده في مرة باب. اشتقنا ليك يا رعينا جوا اللبنة يا بابا شنودة أيام وشهور وسنين هتفوت عايش في قلوبنا ومش هتموت صلى عشاننا يا بابا شنودة يا روحاني يا ذهبي الفم التاني جوه قلوبنا يا بابا شنودة صلي عشاننا يا بابا شنودة. يحاربوا مهما يحاربوا برضو ما يحزنوش. اشتقنا ليك اوي يا رعينا جوا اللبنة يا بابا شنودة عشاننا يا بابا شنودة يا توبة يا
فينا غيرك انت من اللي فات عايش ما بيننا مش مجرد ذكريات وشعور مالينا بالأمان يفضل لنا إنك معانا في المسرة والضيقات مفضلش فينا غيرك انت من اللي فات عايش ما بيننا مش مجرد ذكريات وشعور مالينا بالأمان يفضل لنا المسرة والضيقات متأكدين إنك هنا مش ناسي واحد مننا وفاكرنا حتى باسمنا على فكرة بجد وحشتنا متأكدين إنك هنا مش ناسي واحد مننا فاكرنا حتى باسمنا على فكرة بجد وحشتنا يا حار
ولا يدرون ما بين يموج القوم في مرج وفي صخب وضوضاء وأخضعوا هاهنا وحدي بقلب وادع نائي يموج القوم في مرج وفي صخب وضوضاء وأخضعوا هاهنا وحدي بقلب وادع غريبا لم أجد بيتا ولا ركنا لإيواني غريبا لم أجد بيتا ولا ركنا لإيواني تركت مفاتن الدنيا ولم بما فيها ورحت أجر ترحالي بعيدا عن ملاهيها خلي القلب لا أغفو بشيء من أمانيها ورحت أجر ترحالي بعيدا عن ملاهيها خلي القلب لا أغفو بشيء من أمانيها نزيه السمع جاء صغي إلى ضوضاء أهليها أطوف هنا وحدي سعيدا في بواديها بكيثاري ومزماري وألحان أغنيها وساعات مقدسة صلوت بخالقي فيها بكيثاري ومزماري وألحان أغنيها وساعات مقدسة خلوت بخالقي فيها أسير كأنني شبح يموج لمقلة الرأي غريبا عشت في الدنيا نزيلا مثل آبائي كسبت العمر لا جاه يشاغلني ولا مال ولا بيت يعطلني ولا صحب ولا آل هنا في الدير آيات تعازيني وأمثال ولا بيت يعطلني ولا صحب ولا نيم هنا في الدير آيات تعزيني وأمثال هنا الإنجيل مصباحين ولا يخفيه مكيال هنا لا ترهب الرهبان قربان وأغلال ولا تلهو بنا الدنيا في إدبار
أقول لكل شيطان يريد الآن إغرائي حذارك إنني أحيا غريبا مثل آبائي. أقول لكل شيطان يريد الآن إغرائي حذارك إنني أحيا غريبا مثل آبائي. ما تخيلتش مرة تسيبني، ما تصورتش لحظة فراقك، وهيوحشني كل كلامك، مصر بجد حزينة عشانك، كلنا عايزينك ويانا، سايب ناس رافضين يسيبوك، ماسكين فيك عشان انت ابونا كل ولادك بيحبوك. انت كبير العيلة بتاعنا، ماشي وسايب حملة تقيل، بس إلهنا أكيد هيعزي كل قلوب المصريين. انت كبير العيلة بتاعنا، ماشي وسايب حملة تقيل، بس إلهنا أكيد هيعزي كل قلوب لسه اجمع، حاسس بس ان انا مخضوض لما بشوف عنك واسمع بيقولوا انك مش موجود، حاسس ان ده حلم اكيد، ازاي يعني هتبقى بعيد، مين هيقول الوعظة مكانك، مين هيصلي معانا العيد. انت كبير العيلة بتاعنا، ماشي وسايب حملة تقيل، بس إلهنا أكيد هيعزي كل قلوب المصريين. انت كبير العيلة بتاعنا، ماشي وسايب حملة، بس إلهنا أكيد هيعزي كل قلوب الساند لينا، كان النفس الخارج منا بركة ونعمة كبيرة علينا، علمتنا نسكت في الشدة ونسيب ربنا اللي يقول، أقوى كلامك قلته في صمتك، ورتنا في الصمت حلول. انت كبير العيلة بتاعنا، ماشي وسايب حملة تقيل، بس إلهنا أكيد هيعزي كل قلوب المصريين. انت كبير العيلة بتاعنا،
لكن هلاقي لك بصمات. أفضل حاطط صورك جنبي وشايل لك جوايا حاجات لكلمات عمري ما هنساها مهما يعدي عليا سنين، وكله للخير زي ما قلت وربنا موجود لينا معين. انت كبير العيلة بتاعنا ماشي وسايب حملة تقيل، بس إلهنا أكيد هيعزي كل قلوب المصريين. انت كبير العيلة بتاعنا ماشي وسايب حملة تقيل، بس إلهنا أكيد هيعزي كل قلوب المصريين. وتعيش معانا وجنبنا أصلك بجد وحشتنا، بس يسوع عايزك انت تكون معايا ويريحك بالفرحة والعيشة في سماء، علشان سبت الدنيا دي ومشيت ورا. وجوه حضنك يا ما شفنا كتير حالا
احساس جميل تهز موت صلي عشان كلنا
غريبا عشت في الدنيا.